alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc actuellement on va faire l'exercice numéro 2 le cours des fonctions exponentielles. فهاد l'exercice ان شاء الله غادي نديرو غادي نحسبوا لي ليميت، غادي نعرفوا كيفاش نحسبوا لي ليميت ديال واحد لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك هنايا عندنا 20 ليميت، دونك عندنا تقريبا 21 واحد 26 نهايه. دونك ان شاء الله الا خدمنا هاد لي ليميت هادو فراه ان شاء الله ما غاديش نلقاو دي بروبليم في لي ليميت ديال لي فونكسيون اكسبونونسيال. دونك ان شاء الله غادي نخدموا 26 نهايه وحده بوحده ان شاء الله حتى نكملوها. دونك هذا هو اطول تمرين في السلسله ديال النهايات ديال لي فونكسيون ديال لي ليميت ديال لي فونكسيون اكسبونونسيال. دونك هاد ليكزارسيس اي تري امبورطون، كنتمنى انكم تتبعوه معايا حتى الاخر. داكوغ مزيان. دونك نبداو على بركه الله، ولكن قبل ما نبداو غادي نعطيكم لي بروبريتي ديال لي ليميت اللي عندنا في هذا لو كور هذا. داكوغ عندنا دي ليميت ايزويال خصكم تكونوا عارفينهم صافي. اوكي نبداو بالبروميير ليميت. دونك اول ليميت عندنا كتقول لنا لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس كتساوي بلس لانفيني صافي. هذه هي اول قاعده صافي. ثاني قاعده كتقول لك لا ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس كتساوي صفر. هذه ثاني قاعده. ثالث قاعده كتقول لك لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس على اكس كتساوي بلس لانفيني. هذه ثالث قاعده، هذه ثالث نهاياتيه ديال. رابع نهاياتيه ديال اولا لا كاتريام ليميت ايزويال كتقول لك لا ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال اكس فوا اكسبونونسيال اكس كتساوي صفر. هذه هي رابع نهاياتيه ديال. خامس نهاياتيه ديال كتقول لك لا ليميت طون x طون فير بلس l'infini ديال exponentielle x sur x à la puissance n كتساوي صفر. عفوا كتساوي بلس l'infini صافي. لا ليميت طون x طون فير بلس l'infini ديال exponentielle x sur x à la puissance n كتساوي بلس l'infini bien sûr avec n appartenant à n صافي مزيان. دونك هنا درنا 1 2 دونك هنا درنا 1 2 3 4 5 sixième limite. Donc sixième limite كتقول لك la limite طون x tend vers à moins l'infini de x à la puissance n fois exponentielle x كتساوي 0. D'accord? Avec n appartient à 1. D'accord? دونك هنا شحال درنا 2 4 6 7 7 ديال لي ليميت. ليميت الثامنه كتقول لك la limite طون x tend vers 0 ديال exponentielle x moins 1 sur x كتساوي شحال؟ كتساوي 1. مزيان. دونك هنايا غادي نخدمو بهاد 8 ديال لي ليميت اللي عندنا 8 ليميت ايزويال. حفظهم صافي، اي ليميت عندك غادي تخرجها. لا مزيان. دونك غادي ندير واحد التذكير الله يخليكم بلي فورم ان ديتيرميني، حيت غادي نحتاجهم بزاف في هاد التمرين هذا. دونك لي فورم ان ديتيرميني. دونك هنايا عندنا او ان ديتيرميني. دونك عندنا هنايا 4 فورم ان ديتيرميني. لا بروميير فورم عندنا 0 sur 0. دونك هذا سيتي فورم انديتيرميني. عندنا فورم انديتيرميني اخرى هي لانفيني سور لانفيني، يعني يا اما بلس لانفيني على بلس لانفيني، يا اما بلس لانفيني على موان لانفيني، يا اما موان لانفيني على بلس لانفيني، يا اما موان لانفيني على موان لانفيني. داكوغ اوكي. ثالث فورم انديتيرميني عندنا 0 في لانفيني، يعني يا اما تكون عندك 0 في بلس لانفيني فورم انديتيرميني، يا اما تكون عندك 0 في موان لانفيني حتى هي فورم انديتيرميني صافي. لا كاتريام فورم انديتيرميني وهي الاخرى هي بلس لانفيني ياك بلس موان لانفيني، يعني زائد ما لا نهايه زائد ناقص ما لا نهايه. حتى هذا سي اون فورم انديتيرميني. دونك غير هادشي اللي خصك تعرف وصافي، وراك غادي تخرج لي ليميت. دونك يكفي انك تعرف لي 8 ليميت ايزويال اللي هما هادو ياك.
وتعرف لي فورم انديتيرميني لي 4 فورم انديتيرميني صافي هادشي اللي كاين. دونك نبداو على بركه الله التمرين ديالنا نحلو. دونك سير معايا خطوه بخطوه اخويا صافي واخا ان شاء الله. دونك عندنا هنايا لا بروميير ليميت. دونك عطاك لا ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال 2 اكس موان 1 فاكتور دو اكسبونسيال اكس. دونك هادي نقدروا نخرجوها اون اوتيليزون كالكول ديريكت. دونك ليميت في موان لانفيني ديال اكسبونسيال اكس هي شحال؟ هي صفر ياك. والليميت في موان لانفيني ديال 2 اكس موان 1 هي شحال؟ هي 2 في موان لانفيني في موان 1. دونك هادي هي موان لانفيني مع الموان 1 هي موان لانفيني. موان لانفيني في زيرو فورم انديتيرميني. دونك غادي نشوفوا شي طريقه اخرى. دونك كيفاش غادي نديرو باش نحددوا هاد الليميت هادي؟ غادي نديفلوبيو هاد ليكسبرسيون هذا. دونك نبداو على بركه الله. دونك بروميير ليميت هذا هو علينا. دونك لا ليميت طون x tend vers moins l'infini de 2x plus moins 1 fois l'exponentielle ديال x. دونك قلنا درتي حساب مباشر عطاتنا هادي موان لانفيني وهادي عطاتنا زيرو. دونك موان لانفيني في زيرو فورم انديتيرميني. دونك خصنا نخرجوها. دونك غادي نحسبوها. دونك هادي غادي نديفلوبيو هادشي. دونك غادي يعطينا لا ليميت طون x tend vers moins l'infini ديال 2x fois exponentielle x ياك moins exponentielle x. واش دابا خرجناها؟ وي خرجناها. دونك هادي x فوا اكسبونسيال x موان لانفيني هي شحال؟ ماشي هي صفر؟ وي هي صفر. جوج في زيرو هي زيرو. ها هي الاولى حيدنا. ليميت في موان لانفيني ديال اكسبونسيال x هي شحال؟ هي زيرو. دونك هادي زيرو وهادي زيرو. زيرو ناقص زيرو هي زيرو. صافي وحنا خرجنا الليميت في موان لانفيني. ولكن خصك تقول لي علاش. غادي تقول لي كا في الامتحان غادي تقول لي كا. غادي ترجع للسطر غادي تقول لي كا لا ليميت طون x طون فير موان لانفيني ديال x اكسبونسيال x كتساوي زيرو. وحافظها هادي صافي واخا. تاني ليميت خصك تقولها لي. خصك تقول لي بان لا ليميت طون x طون فير موان لانفيني ديال اكسبونسيال x تساوي زيرو. وها انت جبتي النقطه ديالك صافي مزيان. ندوز دابا لا دوزيام ليميت. دونك لا دوزيام ليميت اشنو عطانا لا ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني ديال اكسبونسيال x بلوس 3 sur x. داكوغ. دونك هادي كيفاش غادي نديرو حتى نحدوها؟ دونك ليميت في بلوس لانفيني ديال اكسبونسيال x هي شحال؟ هي بلوس لانفيني. ها هي شتيها؟ داكوغ. بلوس لانفيني بلوس 3 هي شحال؟ هي بلوس لانفيني. لتحت ليميت في بلوس لانفيني ديال x هي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني على بلوس لانفيني فورم انديتيرميني. دونك غادي نشوف شي طريقه اخرى باش نحدد هاد الليميت هادي. دونك غادي نحاول انني نفرق هادي الاكسبونسيال x. غادي نحاول انني نفرق هذا على شكل ديال جوج مقامات صافي. يعني غادي ندير لا ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني يعني باش نحدد باش نحيد الفورم انديتيرميني باش نحصل على فورم ديتيرميني. داكوغ مزيان. دونك غادي ندير ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني ديال اكسبونسيال x على x بلوس 3 على x صافي مزيان. دونك هادي شحال كتساوي؟ ليميت في بلوس لانفيني ديال اكسبونسيال x على x. هادي ليميت اوزيال كنعرفوها هي شحال؟ هي بلوس لانفيني. هادي ليميت في بلوس لانفيني ديال 3 على x. هادي اللي شفناها في السيزيام. دونك كنعرفو بانه لا ليميت طون x طون فير لانفيني يعني يا اما بلوس لانفيني يا اما موان لانفيني. داكوغ. ديال واحد العدد لامدا كيف ما بغا يكون على x كتساوي صفر صافي افيك لامدا ابارتونون ا. دونك لا ليميت في لانفيني ديال اي عدد على x راه كتساوي صفر. دونك لا ليميت في بلوس لانفيني ديال 3 على x راه كتساوي صفر. بلوس لانفيني زائد زيرو هي بلوس لانفيني. دونك فينالمون هاد لا ليميت هادي طون x طون فير بلوس لانفيني ديال هادشي هذا خرجينا كيساوي بلوس لانفيني. وصافي توصل حتى لهنايا صافي وتسكت؟ لا خصك تبين لي علاش. دونك غادي تقول لي كا لا ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني دو اكسبونسيال x sur x كتساوي بلوس لانفيني. هادي وحده. ثاني وحده غيقول لي لا ليميت طون x طون فير بلوس لانفيني ديال 3 sur x كتساوي زيرو صافي مزيان. دابا ندوزو لا تخوازيام ليميت. لا تخوازيام ليميت اسيدي اشنو عطاونا؟ دونك عطاونا لا ليميت
طون إكس طون فير بلوس لانفيني ديال شنو؟ ديال إكسبونسيال إكس بلوس 3x sur x à la puissance 3. D'accord? Donc, le fond, donc limite plus l'infini de l'exponentielle x, il y a plus l'infini. Limite plus l'infini de 3x, il y a plus l'infini. D'accord? Donc, il faut garder, il y a plus l'infini. Le tâche limite plus l'infini de x à la puissance 3, il y a plus l'infini. Plus l'infini, il y a plus l'infini, il y a forme indéterminée. Donc, باش نحدو هاد الليميت هاديك باش نخرجوها غادي نحاولوا اننا نفرقوا هذا المقام هذا صافي مزيان غادي نحاولوا اننا نفرقوا هذا الكسر هذا صافي اوكي دونك غادي نديروا لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال اكسبونسيال اكس على اكس على بويسونس 3 صافي بلس 3 اكس سور اكس على بويسونس 3 مزيان هذه خرجات وي خرجات كنعرفوا بانه الليميت بلس لانفيني ديال exponentielle x à la x à la puissance n est plus l'infini. D'accord? Donc, limitons x tend vers plus l'infini. Exponentielle x à la x à la puissance 3 il y a plus l'infini. Ça fait مزيان. Donc, هذه خرجت. هذه مازال ما خرجت. Donc, هذه باش تخرج غادي نعملوا ب x لفوق ولتحت. يعني غادي تولي عندنا la limite ton x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x à la x à la puissance 3 plus 3 à la x au carré. صافي مزيان دونك هادشي شحال غادي يعطينا دونك هادي غادي تعطينا بلس لانفيني يلاه تكلمنا عليها هادي 3 على اكس او كاري بلس لانفيني هي صفر علاش باسكو كما قلنا لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال لامدا على اكس كتساوي زيرو راه اوسي لا ليميت طون اكس طون فير موان طون اكس طون فير لانفيني يعني يا اما بلس لانفيني اولا موان لانفيني بحال ديال لامدا على x à la puissance n كتساوي هي صفر avec n bien sûr appartenant à n étoile d'accord donc il a qu'un n appartient à n étoile alors la limite en x tend vers l'infini il y a ima plus l'infini ou la moins l'infini ديال lambda على x à la puissance n كتساوي صفر صافي مزيان d'accord donc la limite en x tend vers plus l'infini ديال 3 sur x carré كتساوي صفر d'accord donc plus l'infini plus 0 il y a plus l'infini واش غادي تقول لي غير بحال هكا وتسكت لا دونك غادي تقول لي كا la limite ton x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x sur x à la puissance 3 كتساوي هي plus l'infini هذه وحده ولا limite ton x tend vers plus l'infini ديال 3 sur x au carré كتساوي 0 d'accord donc plus l'infini plus 0 هي plus l'infini مزيان ندوز دابا la quatrième limite donc la quatrième limite تاعنا la limite ton x tend vers moins l'infini ديال شنو ديال exponentielle x plus 1 sur exponentielle x plus 2 donc هذه صراحه calcul direct علاش باسكو كنعرفوا الليميت في موان لانفيني ديال اكسبونسيال اكس هي شحال هي زيرو داكوغ دونك زيرو بلس واحد هي واحد دونك عندنا في البسط واحد لتحت عندنا الليميت في موان لانفيني ديال اكسبونسيال اكس هي زيرو زيرو بلس جوج هي جوج دونك واحد على جوج شحال غادي تعطيك الليميت ديال هادي دونك واحد في البسط وجوج في المقام دونك الليميت في موان لانفيني ديال هاد العجب هذا هي واحد على جوج بكل بساطه صافي دونك هادي حساب مباشر الليميت في موان لانفيني ديال اكسبونسيال اكس هي شحال هي زيرو دونك 0 بلس 1 على 0 بلس 2 هي شحال هي 1 على 2 ولكن خصك تقول لي علاش دونك غادي تقول لي كا لا ليميت طون x طون vers moins l'infini ديال اكسبونسيال x كتساوي شحال كتساوي صفر صافي مزيان ندوزو دابا لا 5e ليميت دونك لا 5e ليميت اشنو عطانا لا ليميت ton x tend vers moins l'infini ديال exponentielle moins x attention moins x plus 1 دونك هادي باش نخرجوها دونك سهله صراحه دونك هنايا غادي ندير واحد التغيير متغير داكوغ دونك غادي نقول لي on pose
grand x كتساوي شحال كتساوي moins x plus 1. D'accord? مزيان. Donc bien sûr on a donc il a qu'un x tend vers moins l'infini, donc هادشي implique بأنه grand x غيتكون vers شحال غيتكون vers donc il a qu'un x tend vers moins l'infini, donc moins x غيتكون tend vers plus l'infini, donc moins x plus 1 غيتكون tend vers plus l'infini, donc grand x غيتكون tend vers plus l'infini. علاش؟ parce que x كتمشي ل moins l'infini, donc moins x plus 1 علاش غيتمشي plus l'infini. D'accord? مزيان. ok donc la limite ton x tend vers moins l'infini ديال exponentielle moins x plus 1 غادي تساوي la limite lorsque grand x tend vers plus l'infini de exponentielle grand x وهادي كنعرفوها هادي limite ton x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x هي plus l'infini. donc finalement par changement de variable لقينا باللي la limite ton x tend vers moins l'infini de exponentielle moins x plus 1 كتساوي plus l'infini. صافي مزيان. ندوز دابا لا sixième limite. donc la sixième limite عطانا la limite ton x tend vers plus l'infini de exponentielle moins x plus 1. donc هنا نفس القضيه. donc غادي نديرو changement de variable, donc غادي نديرو on pose غادي نختار غادي نوضعو m كتساوي moins x plus 1. donc bien sûr عندنا إلا كانت x tend vers plus l'infini alors هادشي implique donc إلا كانت x tend vers plus l'infini m غتكون tend vers quoi غتكون tend vers moins l'infini. d'accord? donc moins l'infini parce que هنا عندنا plus l'infini x, donc moins x غيتولي هي moins l'infini moins x plus 1 شحال غادي تعطينا هي moins l'infini. صافي donc m غتكون tend vers moins l'infini. صافي donc قلنا إلا كانت x tend vers plus l'infini alors m غتكون tend vers moins l'infini parce que m هي moins x plus 1 donc غادي تعطيك moins l'infini plus 1 هي moins l'infini. صافي donc la limite ton x tend vers plus l'infini de exponentielle moins x plus 1 غادي تعطيك هي la limite ton m tend vers moins l'infini de exponentielle m وهادي كنعرفوها هي 0. donc la limite ton m tend vers moins l'infini ديال exponentielle m هي 0. donc finalement par changement de variable لقينا بأنه la limite ton x tend vers plus l'infini ديال exponentielle moins x plus 1 هي شحال هي 0. صافي مزيان. donc دابا ندوزو septième limite. donc la septième limite عطانا la limite ton x tend vers moins l'infini de exponentielle x plus exponentielle moins x. صراحة هذه حتى هي نقدروا نديرو changement de variable إلا بغيتو si vous voulez. ونقدروا كاع ما نديروش. donc عندنا هنايا تقول ليه on a بلا ما ديرو donc غتقول ليه on a la limite ton x tend vers moins l'infini ديال moins x كتساوي شحال كتساوي plus l'infini. صافي parce que إلا كانت x tend vers moins l'infini alors moins x شحال تكون هي plus l'infini. صافي donc la limite ton x tend vers moins l'infini ديال moins x هي moins l'infini اللي هي plus l'infini. صافي donc la limite ton x tend vers moins l'infini ديال exponentielle moins x هي شحال غتكون هي كتساوي plus l'infini بطبيعة الحال. علاش؟ parce que limite في moins l'infini ديال moins x هي plus l'infini exponentielle plus l'infini هي شحال هي plus l'infini. صافي واخا. دونك على الاولى خرجناها. الثانيه et on sait que حنا كنعرفوا بان la limite ton x tend vers moins l'infini ديال exponentielle x كتساوي 0. صافي مزيان. donc 0 plus l'infini هي شحال هي plus l'infini. donc finalement limite ديال هذه donc كما قلنا donc هنا عندنا plus l'infini زائد 0 هي plus l'infini.
دونك الليميت في موان لانفيني ديال هاد اكسبونسيال اكس بلس اكسبونسيال موان اكس هي شحال؟ هي بلس لانفيني صافي. دونك لا ليميت طون x tend vers moins l'infini de exponentielle x plus exponentielle moins x هي شحال؟ هي plus l'infini. دونك احنا سالينا ساتيام ليميت. ندوزو دابا لا ويتيام ليميت. دونك لا ويتيام ليميت عندنا لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال exponentielle de moins x plus 1 sur x à la puissance 3 plus 5. دونك هادي الى درتي حساب مباشر دونك غير هنايا الفوق غادي يعطيك الفوق هي موان لانفيني لتحت بلس لانفيني لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني. دونك اشنو غادي دير؟ غادي تحسب الليميت ديال هاد الفوقاني بعدا هادشي اللي كاين في الداخل ديال ليكسبونونسيال صافي. دونك غادي نقول ليه اون لا ليميت طون فير بلس لانفيني ديال moins x plus 1 sur x à la puissance 3 d'accord plus 5 d'accord مزيان. دونك كنعرفوا بانه لا ليميت في لانفيني ديال اون فونكسيون راسيونيل يعني واحد الداله جذريه هي نهايه اكبر اس في البسط على اكبر اس في المقام. دونك هادشي شحال كيعطينا لا ليميت طون x طون فيغ بلس لانفيني. دونك اشنا هو اكبر بويسونس في البسط؟ هو ناقص x ها هي على اكبر بويسونس في المقام. اشنا هو القوي في المقام؟ هو x على بويسونس 3 داكوغ هو اكبر بويسونس في المقام. دونك هادشي شحال غادي يعطيك لا ليميت طون x طون فيغ بلس لانفيني ديال شنو نعملو هنا x الفوق والتحت. دونك غيتولي عندك موان 1 سور x قلنا سور x او كاري عفوا داكوغ سور x او كاري يعني عملنا x الفوق والتحت غادي يبقى عندك موان 1 سور x او كاري. دونك كنعرفو بانه ليميت طون x طون فيغ لانفيني يعني يا بلس لانفيني يا موان لانفيني ديال لامدا سور x على بويسونس n هي 0. دونك لا ليميت طون x طون فيغ بلس لانفيني ديال موان 1 سور x او كاري هي شحال؟ هي 0. دونك دابا سهله. دونك لا ليميت طون x طون فيغ plus l'infini ديال exponentielle moins x plus 1 sur x à la puissance 3 attention plus 1. دونك شحال كتعطينا هي exponentielle ديال هادشي هذا شحال خرج لينا في بلس لانفيني هو 0. دونك هادي تعطينا هي exponentielle 0 اللي كتساوي 1. دونك الليميت في بلس لانفيني ديال exponentielle moins x plus 1 sur x à la puissance 3 plus 1 خرجت لينا هي 1 صافي مزيان. دابا غادي ندوزو للنافيام ليميت. دونك لا نافيام ليميت دونك لا نافيام ليميت اشنو عطانا؟ دونك عطانا لا ليميت طون x طون vers plus l'infini de exponentielle x moins 1 sur exponentielle x plus 1. اوكي مزيان. دونك نخرجوا هاد لا ليميت هادي. دونك عندنا ليميت بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس كنعرفوها هي بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني موان 1 هي بلس لانفيني. البسط عندنا بلس لانفيني. المقام بلس لانفيني بلس 1 هي بلس لانفيني. بلس لانفيني على بلس لانفيني سي اون فورم انديتيرميني. دونك خصنا نديرو شي استوس باش اننا نخرجوا هاد لا ليميت هادي ونخلوها فورم ديتيرميني صافي. واخا مزيان. دونك اشنو غادي نديرو؟ دونك هنايا ا مون افي دونك ا مون افي هنايا باش نخرجوا هادي نقدروا نعملوا اكسبونونسيال اكس داكوغ. دونك هادي شحال كتساوي؟ دونك ليميت طون x طون فيغ بلس لانفيني. دونك نعملو باكسبونونسيال x في البسط. دونك غادي تعطينا اكسبونونسيال x فاكتور دو 1 moins 1 sur exponentielle x d'accord sur ولتحت نعملو باكسبونونسيال x نيت d'accord. دونك exponentielle x فاكتور دو 1 plus 1 sur exponentielle x d'accord مزيان. دونك هادشي شحال كيعطيك لا ليميت طون x طون فيغ بلس لانفيني d'accord ديال شنو؟ دونك اكسبونونسيال اكس غادي تمشي مع اكسبونونسيال اكس. دونك غادي تعطيك 1 moins 1 sur exponentielle x d'accord. هادشي كامل sur 1 plus 1 sur exponentielle x. دونك هادي فورم ديتيرميني. بوركوا؟ باسكو حنايا كنعرفو دونك بويسكو لا ليميت طون x طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال x كتساوي بلس لانفيني d'accord. Donc, effectivement, la limite طون x tend vers plus l'infini de 1 sur exponentielle x شحال كتساوي؟ دونك واحد على بلس لانفيني كنعرفوا واحد على لانفيني هي 0. هذه من السيزيام كنعرفوها. دونك واحد على بلس لانفيني هي شحال؟ هي 0.
دونك هادي خرجت لينا هي صفر في بلوس لانفيني. دونك واحد ناقص صفر على واحد زائد صفر هي واحد. دونك فينالمون لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x moins 1 sur exponentielle x plus 1. d'accord. دونك شحال كتساوي؟ دونك كتساوي هي واحد ناقص صفر على واحد زائد صفر اللي هي واحد. صافي. دونك هذه خرجت لينا هي واحد. صافي. داكوغ. دونك كاينه واحد الطريقه اخرى تقدر تقول لي استاذ نقدروا نديرو شونجمون دو فاريابل. وي. دونك تقدر توضع واحد الفاريابل اللي هو تي كيساوي اكسبونونسيال اكس. دونك exponentielle x tend vers plus l'infini, alors x tend vers plus l'infini, donc exponentielle donc t tend vers plus l'infini. نقدروا نديروها. دونك تقدر دير شونجمون دو فاريابل. هذه ميثود جوج. دونك ميثود جوج تقدر دير شونجمون دو فاريابل يعني تقول لي اون بوز تي كتساوي اكسبونونسيال اكس. داكوغ. دونك هنايا تقول ليه اون ا الا كان x tend vers plus l'infini alors t a été quand on vers exponentielle plus l'infini, il y a plus l'infini. D'accord. Donc, la limite, ton x tend vers plus l'infini, il y a l'exponentielle x moins 1 sur exponentielle x plus 1. Il y a la limite, ton t tend vers plus l'infini, donc on a exponentielle x et t, moins 1 sur t plus 1. Donc شحال كيعطيك لا ليميت ديال واحد الراسيونيل في الانفيني هي الليميت ديال اكبر اس في البسط على اكبر اس في المقام. دونك هذه تعطيك لا ليميت طون تي طون فيغ بلوس لانفيني ديال تي على تي. داكوغ. دونك هذه تعطيك لا ليميت طون تي طون فيغ بلوس لانفيني ديال 1 اللي هي. داكوغ. حتى هذه ميثود صحيحه. صافي. مزيان. دونك ندوزو دابا لا ديزيام ليميت، لا ليميت 10. داكوغ. Donc la dixième limite à CD est la limite ton x tend vers plus l'infini, il y a 2x à moins exponentielle x. Donc on a dit la petit calcul direct. Donc la limite ton x tend vers plus l'infini, il y a 2x moins exponentielle x. Donc on a dit la petit calcul direct. Effectivement, on a dit que j'ai forme indéterminée. Donc limite plus l'infini, il y a juge x, il y a juge plus l'infini, il y a plus l'infini. Ou limite plus l'infini, il y a exponentielle x, il y a plus l'infini. Donc بلوس لانفيني ناقص بلوس لانفيني يعني بحال قلتي زائد ما لا نهايه ناقص ما لا نهايه راه هي فورم انديتيرميني. داكوغ. ما يمكنش تخرجها. صافي. دونك هنايا راه بحال قلتي هنايا بلوس لانفيني هادي وهادي هي بلوس لانفيني ولكن زدتي عليها ناقص غتولي ناقص لانفيني يعني بلوس لانفيني موان لانفيني. دونك فورم انديتيرميني. داكوغ. دونك هادي كالكول ديريكت هادي خرجت فورم انديتيرميني. داكوغ. كما تكلمنا عليها هنا. هاي يلاه تكلمنا عليها. شتي. داكوغ. دونك هادشي باش نخرجوه اشنو غادي نديرو؟ احسن طريقه هي اننا نعملو باكس. صافي. نعملو باكس. دونك اش غادي يعطينا؟ لا ليميت طون اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال اكس فاكتور دو جوج ناقص شحال؟ ناقص اكسبونونسيال اكس ياك سور اكس. يعني هنايا عملنا باكس. صافي. عملنا هنايا باكس. صافي. داكوغ. دونك هنايا درنا كالكول. دونك هادي plus l'infini هي plus l'infini. ليميتون x tend vers plus l'infini ديال x هي plus l'infini. لا ليميتون x tend vers plus l'infini ديال اكسبونسيال x على x هي شحال؟ هي plus l'infini مع الموان هي موان لانفيني. جوج مع موان لانفيني هي شحال؟ جوج ناقص ما لا نهايه هي شحال؟ هي ناقص ما لا نهايه. صافي. دونك زائد ما لا نهايه وهاد الشيء في الداخل ناقص ما لا نهايه هي شحال؟ هي ناقص ما لا نهايه. صافي. شوف ليميت بلس لانفيني ديال x هي بلس لانفيني. متفقين. الليميت بلس لانفيني ديال اكسبونسيال x على x هي بلس لانفيني. متفقين. مع هاد الموا غتولي هادي موان لانفيني. جوج ناقص ما لا نهايه هي ناقص ما لا نهايه. دونك هذا ناقص ما لا نهايه زائد ما لا نهايه هي ناقص ما لا نهايه. صافي. واش غادي تبداي بحال هكا وتسكت؟ لا ما خصكش تسكت. خصك تولي علاش. خصك تولي لماذا. غتقول لك ها بكل بساطه يقول لك لا ليميت طون x طون vers plus l'infini ديال x كتساوي plus l'infini ولا ليميت طون x طون vers plus l'infini هادي كنعرفوها بالسيزيام. وهادي ليميت ايزويال او لا نهايه اعتياديه عندنا يلاه شفناها في لوكور هي شحال؟ هي بلس لانفيني. هكا كيعرف كل استاذ فاهم وكيحط لك النقطه ديالك كامله ان شاء الله في الامتحان الوطني الى
طوال لينا العمر صافي. داكو او لا في الامتحان العادي كيحط لك النقطه كامله، يقدر يتساهل معاك الاستاذ في الفرض المحروس، ولكن في الامتحان الوطني ما غاديش يتساهل معاك الا ما كتبتيش يعني لماذا هذه كتساوي موان لانفيني، تقول ليه كار ليميت كذا وداكشي دوك النهايات اللي شفتيهم في الدرس كتبتيهم ليه، لا ما غاديش يعطيك النقطه ديالك كامله، غادي يعطيك مثلا النهايه عليها صفر ونص، غادي يعطيك 0.25، ولكن الا كتبتي لي مثلا هاد الشيء هذا غادي يعطيك 0.25 زايده، دونك غيتولي هذيك صفر ونص، وانت جبتي الجواب ديالك صحيح وكامل وحط لك الاستاذ النقطه ديالك كامله صافي مزيان. دونك غادي ندوز دابا لا ليميت 11. دونك لا ليميت 11 شنو عطانا؟ دونك عطانا لا ليميت ton x envers plus l'infini de quoi? De exponentielle x, d'accord? Moins 1, ça fait? Sur x au carré. Ok, مزيان. دونك هادي باش نخرجوها بيان سور هادي فورم انديتيرميني، هادي باينه وضوحا. بلس انفيني ديال اكسبونسيال اكس هي بلس انفيني، بلس انفيني موان 100 هي بلس انفيني. شوف شي حاجه كبيره بزاف نقصتي منها واحد العدد راه غادي تبقى ديك الحاجه الكبيره نيت، وشي حاجه شوف ناقص شي حاجه كبيره يعني ناقص ما لا نهايه، واحد العدد ما تقدرش تصورو، ياك ما تقدرش تصورو واحد العدد ما تقدرش تصورو، يعني زائد ما لا نهايه، يعني واحد العدد موجب كبير بزاف ما تقدرش انك تصورو، نقصتي منه واحد راه غادي يبقى داك العدد الموجب نيت صافي. بحال مثلا الكون كامل حيدتي منه مثلا واحد النجم راه غادي يبقى كون صافي، غادي يبقى كون ما غاديش يتبدل، راه زائد معناها ناقص معناها بحال الكون. بحال قلت لك مثلا انايا حسب ليا مثلا عدد الرمال، عدد حبات الرمال اللي كاينين في الصحراء ما تقدرش تحسبهم فهمتي. بحال مثلا قلت لك حبات الرمال اللي كاينين في الصحراء، مثلا الصحراء فيها ما لا نهايه من حبات الرمال، وجيت انا مثلا وخديت مثلا هي حبه، او لا خديت انا كاع مثلا هي مليون حبه، واش غادي يتبدل شي حاجه في ديك الصحراء؟ ما غادي يتبدل والو. ايوا بحال هكا بلس لانفيني وموان لانفيني، بلس لانفيني نقصتي منه عدد كيبقى هو نيت بلس لانفيني، زدتي لي عدد كيبقى هو نيت بلس لانفيني، موان لانفيني نقصتي منه عدد كيبقى هو نيت موان لانفيني، موان لانفيني زدتي لي عدد كيبقى نيت هو موان لانفيني صافي. شوف انت تخيلها بحال الصحراء فيها حبات ديال الرمل، جيت انايا حيدت حبه، شوف حيدت كاع مليار حبه، راه هذيك مليار حبه راه ما غاديش تاثر في عدد الحبات اللي كاين ديال الرمل اللي كاينين في ديك الصحراء، دونك غادي يبقاو كيما هما صاحبي، بالعكس واش كاع غادي يزيدوا فهمتي. دونك بليس ساكن واحد العدد يعني ما تقدرش تصورو، واحد العدد الموجب اللي كبير ما تقدرش انك تصورو فهمتي. العلماء ما وصلوش ليه، يعني اكبر عدد عندك في المخيله ديالك راه نقدر انا نجي مثلا ونزيد ليه واحد صافي. هذه هي البين قوسين ونصافي صافي. واخا هادشي قريناه في السانتيام قريناه في السيتيام، ولكن ماشي مشكله درنا واحد الغابيط صافي. داكو دونك هنا قلنا هذه فورم انديتيرميني، دونك هنا غادي نكملوا، دونك هنا غادي نفرقوا هاد العجبه هذا، دونك غادي تعطينا لا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس على اكس او كاري موان 1 سور اكس او كاري. داكوغ مزيان. دونك هادشي شحال غادي يعطينا؟ واش هادي فورم ديتيرميني؟ وي فورم ديتيرميني. لا ليميت بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس على اكس او كاري هي شحال؟ هي بلس لانفيني. منين جبناها؟ ها القاعده هادي هاي لا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس على اكس على بويسونس ان هي بلس لانفيني صافي. هادي مشات. هادي لا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال واحد على اكس او كاري هي صفر صافي، هي صفر. منين جبناها من هادي. لا ليميت طون اكس طون فيغ لانفيني يعني يا اما بلس لانفيني او لا موان لانفيني ديال لامدا على اكس على بويسونس ان tel que n étant naturellement nul est égal à 0 صافي. دونك بلس لانفيني ناقص صفر هي شحال؟ هي بلس لانفيني. مزيان داكو. دونك حنايا دابا بينا، ولكن واش حنايا سالينا النهايه؟ باقي ما ساليناش. دونك الا كتبتي لي بحال هكا مثلا كان على هاد النهايه صفر ونص غادي يحط لك عليها 0.25، امتى غادي يعطيك 0.25 اخرى؟ الا كتبتي لي هاد التعديل هذا هاد الجوستيفيكاسيون هادي كتبتي هادي، دونك غادي تقول لك ها لا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس على اكس او كاري شحال كتساوي؟ دونك كتساوي هادي هي شحال؟ هي بلس لانفيني، يلاه تكلمنا عليها هاد صافي. ولا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 1 sur x au carré شحال كتساوي؟ كتساوي بلس لانفيني كتساوي عفوا اش من بلس لانفيني؟ كتساوي زيرو صافي، كتساوي صفر. يلاه تكلمنا عليها حتى هي. بلس لانفيني ناقص زيرو هي بلس لانفيني صافي مزيان. دونك حنا حددنا لا ليميت 11. نزيدو نكملو. دونك بقات لينا واحد 15 ليميت، هي صبروا معنا عافاكم. دونك لا دوزيام ليميت لا ليميت 12. دونك شنو عطاونا؟
عطاونا لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x على x au carré plus 3x. دونك هادي حتى هي الا درتي حساب مباشر او لا كالكول ديريكت ليميت بلس لانفيني ديال اكسبونسيال اكس هي بلس لانفيني، ليميت بلس لانفيني ديال اكس او كاري بلس 3 اكس هي شحال؟ هي بلس لانفيني. صافي هادي بلس لانفيني او كاري زائد 3 في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. بلس لانفيني لا بلس لانفيني فورم انديتيرميني، يلاه تكلمنا عليها هذيك الساعه ملي حددنا لي تيب دو فورم انديتيرميني. صافي واخا دونك هادي شحال تعطينا؟ دونك هادي خصنا نفرقوها. دونك هادي تعطينا لا ليميت طون x tend vers plus l'infini de exponentielle x ياك. دونك غادي نفرقوها ولا شنو غادي نديرو ليها؟ دونك هادي كاين واحد الحل. دونك هنايا بلا ما نفرقوها غادي نديرو واحد الطريقه اللي هي واعره. صافي دونك هنايا غادي نديرو exponentielle x على x مضروبه في x على x au carré plus 3x. دونك من الاحسن هنا اننا نديرو x au carré. صافي دونك انا نديرو اكس او كاري هنا و اكس او كاري هنا، حيت الا خليتيها اكس غتولي عندك هادي اكسبونسيال اكس على اكس هي بلس لانفيني، و اكس على اكس او كاري بلس 3 اكس هي زيرو. زيرو في بلس لانفيني شكل غير محدد. اللهم نديرو هنا اكس او كاري. صافي واخا دونك درنا هنا ضربنا في اكس او كاري هنايا و اكس او كاري هنايا، راه ما بدلنا والو. شطب هادي مع هادي غيترجع لي هادي. صافي واخا دونك هادي نقدروا نحسبوها فاسيلمون. دونك هادي غادي نقول بويسكو donc à النهاية هادي نقدرو نحسبوها فاسيلمون. donc puisque la limite طون x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x على x au carré. donc هادي شحال كتساوي هادي؟ donc هادي كتساوي هي plus l'infini. صافي هي plus l'infini. كيفاش درنا ليها؟ en utilisant cette propriété là. صافي واخا exponentielle x على x à la puissance n غادي plus l'infini، الا كانت x غادي plus l'infini راه كتساوي plus l'infini. صافي هادي قريناها في السيزيام ولكن ماشي مشكل نوريها لكم. صافي دونك لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال x au carré على x au carré plus 3x. داكوغ دونك هادي شحال كتساوي؟ دونك كنعرفو بانه لا ليميت دون فونكسيون راسيونيل اون بلس لانفيني او بيان او موان لانفيني سي كوا؟ اي لا ليميت de la plus grande puissance dans le nominateur sur la plus grande puissance dans le dénominateur. صافي دونك هذا هو التعريف اللي شفناه في السيزيام. دونك كيفاش؟ يعني ان هذه هي لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال x au carré sur x au carré. صافي دونك x au carré على x au carré، يعني اكبر اس في البسط هو x au carré واكبر اس في المقام هو x au carré. ما تقولش ليها 3x باسكو x au carré هو اكبر اس في هذا العجب كامل. صافي واخا دونك هادشي شحال كيعطينا لا ليميت طون x tend vers plus l'infini x au carré على x au carré هي واحد. دونك هادي غادي تعطينا هي واحد. دونك بلس لانفيني ها هي هادي هي واحد بلس لانفيني في واحد هي شحال؟ هي بلس لانفيني. دونك لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x sur x à la puissance 3 plus 3x هي شحال؟ هي بلس لانفيني. وها حنا سالينا لا دوزيام ليميت. ندوزو دابا لا تريزيام ليميت هي تقريبا بحال لا ديزيام بحال لا ليميت نيميرو 10. دونك عندنا لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال 3x à la puissance 3 moins exponentielle x. d'accord دونك هادي درنا حساب مباشر. دونك 3 في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، دونك هادي بلس لانفيني وهادي بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني ناقص موان لانفيني هي شحال؟ فورم انديتيرميني. دونك هادي فورم انديتيرميني. دونك غادي نشوف شي طريقه باش نحددوها. دونك هنايا نعملو ب x على بويسونس 3. داكوغ دونك هادشي غادي يعطينا لا ليميت طون x tend vers plus l'infini de x à la puissance 3, d'accord, facteur de 3 moins exponentielle x sur x à la puissance 3. صافي دونك هادي كتساوي بلس لانفيني باينه. علاش؟ غادي نقول لك علاش. ليميت في بلس لانفيني ديال x à la puissance 3 هي بلس لانفيني
والليميت بلس لانفيني ديال اكسبونسيال اكس على اكس على بويسونس 3 كنعرفوا بانه لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال اكسبونسيال اكس على اكس على بويسونس ان هي بلس لانفيني صافي. دونك اكسبونسيال اكس على اكس على بويسونس 3 بلس لانفيني هي بلس لانفيني صافي. مع الموان هي موان لانفيني 3 موان لانفيني هي موان لانفيني بلس لانفيني في موان لانفيني هي موان لانفيني صافي ماشي بلس لانفيني جو سوي ديزون مزيان. وغادي خصك تولي علاش دونك غادي تقول لي كا بكل بساطه باش تكمل النقطه ديالك يعطيك الاستاذ ديالك النقطه كامله مكموله. لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال اكس على بويسونس 3 انتيغال ا بلس لانفيني داكور. اي علاش باسكو هادي بلس لانفيني هي بلس لانفيني حيت بلس لانفيني على بويسونس 3 هي بلس لانفيني صافي واخا. او لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال اكسبونسيال اكس sur x à la puissance 3 هي plus l'infini. Donc هذه plus l'infini مع الموان هي موان l'infini 3 موان l'infini هي شحال هي موان l'infini. Donc هذه موان l'infini وهذه هي plus l'infini. plus l'infini في موان l'infini سي موان l'infini صافي مزيان. دونك احنا شرينا لا ليميت نيميرو 13. غادي ندوزو دابا لا ليميت نيميرو 14. دونك لا ليميت نيميرو 14 اشنو عطانا؟ دونك عطانا دونك لا ليميت صراحه نيميرو 14 غير معاوده. دونك ندوزو دابا لا ليميت نيميرو 15 نعتبروها على 14 باسكو كتلاحظوا باللي هي معاوده. ها هي هادي راه هي نيت هادي صافي. دونك هادي راه هي نيت هادي دونك ما نحتاجوش نديروها. دونك ندوزو دابا ديريكت ل 15 ونعتبروها 14 صافي واخا. دونك عطاونا سيدي لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال exponentielle juge x ياك sur x à la puissance 3 d'accord. دونك هذه درتي حساب مباشر. دونك جوج اكس هي بلس لانفيني هي بلس لانفيني اكسبونسيال بلس لانفيني هي بلس لانفيني. في البسط عندنا بلس لانفيني في المقام عندنا x à la puissance 3 plus l'infini هي plus l'infini. دونك plus l'infini هي plus l'infini فورم انديتيرميني صافي واخا. دونك انا شنو غادي نديرو؟ غادي نشوفو شي طريقه باش نحدو هاد الليميت هادي صافي واخا. دونك انا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لا ليميت طون x طون فيغ بلس l'infini ديال شنو؟ دونك انا غادي نضربو هنايا 8 في البسط و 8 في المقام يعني غادي نديرو 8 فوا اكسبونسيال جوج اكس سور 8 فوا x à la puissance 3 d'accord. واخا مزيان وي هي هادي داكوغ. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ دونك غادي يعطينا لا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني دونك 8 نخليوها كيما هي فوا اكسبونسيال جوج اكس سور دونك 8 هي 2 à la puissance 3 فوا هاد اكس à la puissance 3. دونك كنعرفو بانه واحد القاعده شفناها ما الكوليج. دونك a à la puissance n b à la puissance n est égal a fois b le tout à la puissance n. هادي شحال غادي تعطينا؟ دونك غادي تعطينا لا ليميت دونك غادي نخرجو هاد 8 على برا نخرجو هاد 8 هادي برا هاد ليميت. دونك غادي تولي لنا 8 فوا لا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال شنو؟ ديال اكسبونسيال جوج اكس على شنو؟ على 2x à la puissance 3 مزيان. دونك انا غادي نديرو واحد الشونجمون دو فاريابل. دونك غادي نقول اون بوز تي كتساوي باغ اكزومبل مثلا جوج اكس مثلا داكوغ. دونك غادي نقول ليه اون ا دونك غادي نقول ليه هنايا اون ا الا كانت اكس بيان سور طون فير بلس لانفيني الوغ هادشي فورسيمون غادي يعطينا بان تي غادي تكون طون فير شحال؟ طون فير بلس لانفيني باسكو جوج بلس لانفيني هي بلس لانفيني صافي مزيان. دونك لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال سمحوا لي ديال اكسبونسيال جوج اكس على جوج اكس لو تو à la puissance 3. دونك شحال كتساوي هادي؟ هي لا ليميت طون تي طون فير بلس لانفيني داكوغ ديال
exponentielle juge x وضعناها هي t على 2x à la puissance 3 هي t à la puissance 3. Donc كنعرفوا بأنه la limite tend x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x على x à la puissance n هي plus l'infini. Donc la limite tend t tend vers plus l'infini ديال exponentielle t على t à la puissance 3 هي شحال؟ هي plus l'infini. Donc هذه خرجت لنا هي plus l'infini. Donc 8 plus l'infini هي شحال؟ هي plus l'infini. Donc هذه هي plus l'infini. Donc la limite tend x tend vers plus l'infini ديال exponentielle juge x sur x à la puissance 3 هي شحال؟ هي plus l'infini. علاش؟ حيت هذه هي plus l'infini. plus l'infini في 8 هي plus l'infini. صافي. دونك هذه راه هي plus l'infini. صافي. واخا مزيان. دابا غادي ندوزو ل 15 ليميت باش نكملوا هاد الحصيره ديال هاد لي ليميت اللي عندنا. صافي. دونك عندنا دونك قلنا هادي ما كايناش، هادي ضربوا عليها فايت لينا عاودناها. دونك درنا هادي. دونك دابا غادي ندوزو لهادي. دونك عندنا دونك غادي نوريكم شي ليميت اخرين باش تسبقوني. صافي. حيت انا كنسول واحد شويه. دونك غير تسبقوني احسن لكم. صافي. واخا. دونك نكملوا. دونك عندنا لا ليميت طون x طون vers plus l'infini ديال اكسبونسيال 3x sur x. صافي. دونك 6 اولا عندنا 15. صافي. دونك عندنا لا ليميت طون x طون vers plus l'infini ديال اكسبونسيال 3x sur x. صافي. لا تبعوا معايا عافاكم. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ دونك هنا غادي نديرو نفس القضيه اللي درنا قبل. غادي نديرو تغيير متغير ولكن غادي نديرو واحد اللعيبه. دونك هنايا بلس لانفيني على بلس لانفيني نفس الكاسيطه اللي قلناها في اللي فات هي اللي غادي نعاودوها دابا. دونك هذا بلس لانفيني اكسبونسيال ديال بلس لانفيني هي بلس لانفيني وتحت عندنا اكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني بلس لانفيني على بلس لانفيني شكل غير محدد. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ دونك غادي يعطينا لا ليميت طون اكس طون فير plus l'infini ديال شنو؟ ديال 3 فوا اكسبونسيال 3x على 3x. داكوغ مزيان. دونك نخرجوا هاد 3 هادي برا الليميت. دونك غادي تعطينا 3 فوا لا ليميت طون x طون فير plus l'infini ديال اكسبونسيال 3x sur 3x. وياكم تقولوا هاد 3 انا خرجتو من عندي. لا ما خرجتوش من عندي. انا عندي واحد العلاقه باش ناخذو كنا شفناها في السيزيام. اشنا هي هاد العلاقه هادي؟ هي الا كانت عندنا لا ليميت طون اكس طون فير لانفيني سوا بلس لانفيني سوا موان لانفيني ديال شنو؟ ديال واحد العدد حقيقي ا في واحد لا فونكسيون اف دو اكس. دونك هاد لا ليميت شحال تعطينا؟ دونك كتخرج هاد ا على برا. داكوغ. غادي تعطيك ا ياك فوا لا ليميت طون x طون vers l'infini ديال f de x. داكوغ مزيان. دونك هاد القاعده هادي كنا شفناها في لو كور ديال لي ليميت النهايات في السيزيام. صافي. واخا. دونك هادشي التذكير وصافي. واخا. دونك شي حاجه بانال وصافي خصك تعرفها وصافي هكا سطحيا. يعني ما خصكش تكتب بحال هاد التذكيرات هادو اللي كنا درناهم في السيزيام والسانكيام بلا ما تكتبهم. انت غير عقل عليهم معايا وصافي. عقل عليهم وانت كتخدم التمارين. يعني خدمهم وانت كتخدم التمارين. صافي. دونك انا غادي ندير واحد التغيير المتغير. غادي نقول لي اون بوز ام كتساوي 3x. دونك بيان سور قلنا الا كان عندنا بيان سور x كيمشي بلس لانفيني. دونك هادشي كيعطينا بانه ام كتمشي حتى هي لبلس لانفيني. دونك la limite طون x طون vers plus l'infini ديال exponentielle 3x sur 3x. هادشي هادي شحال يعطينا؟ غادي يعطينا لا ليميت طون m طون vers plus l'infini ديال exponentielle m sur m كتساوي شحال؟ كتساوي بلس لانفيني. داكوغ صافي. ليميت طون ام طون فير بلس لانفيني ديال اكسبونسيال ام سور ام كتساوي بلس لانفيني. تقول لي استاذ هنا عندنا اكسبونسيال اكس سور اكس وهنا عندنا اكسبونسيال ام سور ام. غادي يقول لك تقدر تقول
limite ton z tend vers plus l'infini ديال exponentielle z على z هي plus l'infini limite ton f tend vers plus l'infini ديال exponentielle f على f هي plus l'infini limite ton بوش الا كان هنا عندك بلاصه x بوش عايب tend vers plus l'infini ديال exponentielle بوش عايب على بوش عايب هي plus l'infini صافي غير باش تكون عارف صافي دونك باينه الامور دونك فينالمون لا ليميت دونك غادي تقول ليه la limite quand x tend vers plus l'infini dial exponentielle 3x sur x donc هذه شحال كتساوي دونك كتساوي 3 فوا شحال دونك هذه شحال هي هذه هي plus l'infini donc 3 plus l'infini هي شحال هي plus l'infini مزيان داك دونك غادي نمشيو دابا ليميت سويفون دونك عندنا 16 دونك عطاونا سيدي هذه خصكم تتبعوا معايا فيها هذه شويه مشحره واحد شويه هاد الليميت هادي فيها شويه د الخدمه داكور دونك لا ليميت بيان سور الليميت الا كانت مشحره وفيها شويه د الخدمه راه كتلقى ديما شكل غير ديتيرميني صافي دونك عطاك لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني exponentielle juge x sur x à la puissance 3 plus x plus 1 دونك هادي راه قلتها لك من الاول باللي هي شكل غير محدد باسكو راه ميمكنش يعطيك ليميت لي هي مشحره فيها شويه ديال الخدمه وتلقى شكل محدد الا في الوطني في غالبيه الاحيان كتلقاها فوق ديتيرميني داكوغ مزيان دونك هادي شحال غادي تعطيك دونك هادي الفوق عندك بلس لانفيني لتحت عندك بلس لانفيني دونك بلس لانفيني على بلس لانفيني فورم ان ديتيرميني صافي واخا دونك اشنو غادي نديرو هنا لاحظ معايا الله يخليك دونك غادي نديرو لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني لاحظ معايا عافاك ديال اكسبونونسيال جوج اكس سور جوج اكس le taux à la puissance 3 fois juge x le taux à la puissance 3 sur x à la puissance 3 plus x plus 1 d'accord مزيان دونك هادشي شنو كيعطيك هادشي هذا دونك غادي يعطيك لا ليميت طون x طون vers plus l'infini dire exponentielle juge x sur juge x le taux à la puissance 3 fois donc هذه هي شحال هذه هي 8x à la puissance 3 il y a juge à la puissance 3 fois x à la puissance 3 اللي هي 8x à la puissance 3 صافي sur x à la puissance 3 plus x plus 1 هذه باينه ما ندخلوا منها ما ندهشروا منها الليميت في لانفيني ديال واحد الغاسيونيل هي الليميت ديال اكبر اس في البسط على اكبر اس في المقام صافي دونك هذه خرجت نكتبوها اي حاجه خرجت كنكتبوها صافي بويسكو la limite طون x tend vers plus l'infini ديال 8x à la puissance 3 sur x à la puissance 3 plus x plus 1 دونك هادي النهايه ديال واحد الداله جذريه اولا واحد لا فونكسيون راسيونيل بلس لانفيني اولا في موال لانفيني اولا في لانفيني كاع هي شحال هي ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال اكبر نهايه في البسط اللي هي اكبر عفوا اس في البسط اللي هو 8 x à la puissance 3 على اكبر نهايه في المقام اللي هو x à la puissance 3 دونك هذا غادي يمشي مع هذا دونك ليميت طون x طون فير بلس لانفيني ديال 8 x à la puissance 3 على x à la puissance 3 هي شحال هي 8 صافي مزيان ها هو x à la puissance 3 طار مع x à la puissance 3 شحال غيبقى لك هنا غيبقى لك 8 ليميت بلس لانفيني ديال 8 هي شحال هي 8 نيت صافي الليميت في لانفيني ديال اي عدد حقيقي هو داك العدد الحقيقي نيت صافي مزيان دونك ها هي الاولى خرجناها ها هي هذه بعدا تهنينا منها سالينا معها فضينا معها صافي دفناها غادي ندوزو لهادي دونك هادي غادي نشوفو كيفاش نديرو ليها دونك هنايا غادي نقولو ليه كالكولون دونك باش يكون هادشي منظم واحد شويه وفهمنا لو ستان مزيان شنو كنديرو دونك غادي نقول ليه كالكولون لا ليميت طون x طون vers plus l'infini ديال exponentielle juge x على juge x à la puissance 3 صافي مزيان دونك غادي تقول ليه هنايا واحد شونجمون د فاريابل دونك غادي تقول ليه اون بوز غرونت اكس مثلا كتساوي جوج اكس
دونك هنايا اون ا بيان سور اون ا الا كانت بيان سور اكس طون فيغ بلس لانفيني، فهاد الشيء كيعني بانه غرونت اكس بيان سور غادي تكون غاديه لبلس لانفيني. علاش؟ باسكو اكس تساوي جوج اكس. الا كانت اكس طون فيغ بلس لانفيني الوغ دو اكس غادي تكون غاديه حتى هي لبلس لانفيني. صافي. دونك غرونت اكس غاديه لبلس لانفيني. دونك دابا نقدروا نحسبوا هاد لا ليميت هادي. دونك لا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال جوج اكس على جوج اكس لو دو على بويسونس 3. صافي. دونك هادشي شحال كيساوي لينا؟ دونك هادشي كيساوي لينا لا ليميت لوغسكو غرونت اكس، باسكو حنا درنا تغيير المتغير، يعني حيدنا الجلابه ولبسنا الفيستا. صافي. دونك درنا لا ليميت طون غرونت اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس سور جوج اكس هي غرونت اكس على بويسونس 3. صافي. دونك هادشي شحال غادي يعطيك؟ دونك لا ليميت طون غرونت اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس سور اكس على بويسونس 3. دونك غادي نطبقوا هاد القاعده هادي. صافي. دونك غادي تعطيك هي بلس لانفيني. دونك هادي هي شحال؟ هي بلس لانفيني. مزيان. دونك هادي هي ويت. صافي. وهادي هي شنو؟ هي بلس لانفيني. دونك ويت مضروبه في بلس لانفيني هي شحال؟ هي بلس لانفيني. يعني هادي شنو هي؟ هادي هي هادي لقيناها هي بلس لانفيني، هادي لقيناها هي ويت. دونك ويت في بلس لانفيني هي شحال؟ هي بلس لانفيني. الله يرحم الوالدين. دونك لا ليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال جوج اكس سور اكس على بويسونس 3 بلس اكس بلس 1 شحال كتساوي؟ 8 في بلس لانفيني اللي هي بلس لانفيني. الله يرحم الوالدين ما تكتبليش هكا. الا كتبتي لي بحال هكا لا الاستاذ لا ما غاديش يعرفك، راه غادي يحط لك زيرو. كتب لي بحال هكا بالنظام، فهمتي؟ جاوب لي شويه بشويه كما درت معاك. حسب لي الليميت ديال هادي بشويه عليك، وحسب لي الليميت ديال هادي بشويه عليك. حط لي تغيير المتغير وحسبها، فهمتي؟ ومن بعد جي في الاخر وقول لي الليميت طون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونسي جوج اكس سور اكس على بويسونس 3 بلس اكس بلس 1 كتساوي بلس 5. درتي لي بحال هكا انا نعطيك ضمانه بلي غادي يحط لك النقطه كامله ديالك في الليميت. صافي. مزيان. ندوزو دابا على ليميت شحال. دونك هادي حصيره كبيره ديال لي ليميت 17. واو. دونك 17 اشنو عطانا؟ دونك عطانا لا ليميت. وي. دونك عطانا لا ليميت طون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال شنو؟ ديال 3 اكس موان 1 ياك فاكتور دو اكسبونونسيال اكس. داكوغ. دونك هادي اشنو غادي دير فيها؟ دونك الليميت في موان لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس هي شحال؟ هي 0. هادي غادي تعطيك شحال؟ 3 في موان لانفيني موان 1 اللي هي شحال؟ هي موان لانفيني، باسكو هادي هي موان لانفيني. 3 في موان لانفيني هي موان لانفيني. موان لانفيني ناقص 1 هي موان لانفيني. موان لانفيني بزيرو فورم ان ديتيرميني راه تكلمنا عليها ديك الساعه. صافي. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نشرو هاد ليكسبرسيون هذا. صافي. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا لا ليميت طون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال 3 اكس اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال اكس. دونك ديفلوبينا هاد ليكسبرسيون هذا. دونك انا ساهله. دونك هذا في موان لانفيني اكس اكسبونونسيال اكس في موان لانفيني هي شحال؟ هي 0 ياك. والليميت في موان لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس هي 0. دونك 3 فوا 0 هي 0 ياك. قلنا الليميت طون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس فوا اكسبونونسيال اكس هي شحال؟ هي 0 ياك. هي 0. ولا ليميت طون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس هي 0 ياك. دونك 3 فوا 0 ناقص 0 هي شحال؟ هي 0. تقول لي بحال هكا لا انا ما نضمنش ليك بلي غادي هذيك النقطه ديالك، خصك تقول لي علاش. دونك غادي تقول لك لا ليميت طون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس اكسبونونسيال اكس اتيكال 0. غادي تكلمنا عليها في لي ليميت اوزويال اللي درناهم، دوك 8 ديال لي ليميت اوزويال. هاي وهادي هاي لا ليميت طون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس تساوي 0. صافي. اي غتولي لا ليميت طون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس تساوي 0. انا ما كنكتبش هادو باش نضيع الوقت، ولكن كنكتبهم باسكو عليك انت، باسكو الا ما كتبتيهمش في الامتحان راه ما غاديش يعطيك النقطه ديالك كامله. كنقولها وكنعاودها. صافي.
Donc d'abord غادي ندوزو ل 18 ليميت يعني لا ليميت نيميرو 18. دونك لا ليميت نيميرو 18 عطانا لا ليميت وي دونك عطانا لا ليميت en x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 5 moins 4x à la puissance 3, d'accord, facteur de exponentielle x. Donc كيفاش غادي نديرو نحددو هاد لا ليميت هادي. دونك هنا عندك هنا اصلا عندك هذه هي موان لانفيني باسكو موان لانفيني على بويسونس 5 هي شحال. نوريكم واحد القاعده درناها في السيزيام كتقول لنا لا ليميت طون x طون فير موان لانفيني او لا بلس لانفيني ديال x على بويسونس n هي بلس لانفيني. هادشي كيف ما كان n داكوغ يكفي انه n يكون appartenant à n صافي. الا كان n appartenant à n étoile la limite ton x tend vers plus l'infini ديال x à la puissance n كتساوي plus l'infini. دابا الا كان la limite ton x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance n كتساوي plus l'infini الا كان n pair يعني الا كان n زوجي الا كان هاد الاس زوجي وكتساوي la limite ton x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance n كتساوي moins l'infini الا كان n فردي يعني ان بير صافي. مزيان. هذه واحد القاعده كنا شفناها في لو كور في السيزيام في لي ليميت صافي. مزيان. دونك هنايا بويسكو هنايا الاس فردي دونك لا ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال اكس على بويسونس 5 هي موان لانفيني وهذه بويسكو الاس فردي دونك لا ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال اكس على بويسونس 3 هي موان لانفيني. موان لانفيني فوا موان 4 هي بلس لانفيني. هذه موان لانفيني وهذه بلس لانفيني دونك موان لانفيني بلس لانفيني هي شنو فورم انديتيرميني. دونك اصلا هنا في داخل الاقواس عندنا فيه مشكل. دونك انا باش نحلو هذا المشكل اصلا دونك غادي نديفلوبيو هاد العجبه هذا صافي. غادي ندير ليه ديفلوبمون. دونك بحال كيساوي هادشي دونك كيساوي لا ليميت طون اكس طون فير دونك كيما قلنا غادي نديفلوبيو هاد ليكسبرسيون هذا. دونك غتولي لنا لا ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال اكس على بويسونس 5 في اكسبونونسيال اكس ياك ناقص 4 اكس على بويسونس 3 في اكسبونونسيال اكس صافي. مزيان. دونك هادي لا ساهله يا صاحبي. شوف la limite tend x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance n exponentielle x هي 0 pour tout n appartient à n فهمتي. donc la limite tend x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 5 fois exponentielle x en utilisant cette propriété là il y a 0 ou la limite tend x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 3 fois exponentielle x en utilisant cette propriété là il y a 0. donc 0 ناقص 4 في 0 هي شحال هي 0. مزيان. علاش خصك تقول لي كا la limite ton x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 5 fois exponentielle x كتساوي 0 ياك و la limite ton x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 3 fois exponentielle x هي 0. شوف هنا في بلاصه n وضع 3 دونك غادي تولي عندك limite ton x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 3 fois exponentielle x هي 0 ولا بلاصه n وضع 5 دونك غتولي عندك la limite ton x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 5 exponentielle x تساوي 0 صافي. مزيان. ودابا خصك تكتب لي هاد الديمونستراسيون هادي باش يعرفك فاهم صافي. مزيان. دابا غادي ندوزو ل 19 ليميت. دونك لا 19 ليميت دونك عطانا سيدي لا ليميت طون x طون فير 0 موان ديال شنو ديال 1 sur x فوا ليكسبونونسيال ديال 1 sur x. دونك هنايا غادي ندير واحد التغيير المتغير داكوغ. دونك غادي نقول ليه اون بوز grand x كتساوي 1 sur x d'accord. مزيان. donc on a الا كان x كيقول صفر ناقص الوغ هادشي امبليك كوا هادشي ايكيفالون ا. دونك اشنو عندنا هنايا دونك الا كان x تيقول صفر ناقص يعني ان واحد على x اش غادي يقول غادي يقول موان لانفيني باسكو واحد على صفر موان هي شحال صفر موان هو عاد قريب بزاف للصفر ولكن على اليسار يعني موان 0 فاصله ما لا نهايه من الاصفار حتى لواحد صافي. يعني واحد عادي هو قريب بزاف من صفر صافي ولكن ما كيساويش صافي قريب بزاف من الصفر على اليسار صافي. دونك 0 موان واحد على صفر موان هي شحال هي موان لانفيني. هادشي اللي بغيتك تعرف صافي. دونك الا كان x طون فير 0 موان الوغ grand x راه يكون طون فير موان لانفيني. صافي. دونك لا ليميت طون x طون فير 0 موان 1 sur x fois exponentielle x égale 0 ou la limite ton x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 3 fois exponentielle x هي 0 ou la limite ton x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 3 fois exponentielle x égale 0.
طون إكس طون فير زيرو موان صراحة سهلة هادي ديال واحد على إكس فوا إكسبونونسيال ديال واحد على إكس هي شحال؟ هي لا ليميت lorsque grand X tend vers moins l'infini ديال X parce que عندنا واحد على X هي grand X fois exponentielle grand X. Donc la limite fois moins l'infini tant grand X tend vers moins l'infini ديال grand X exponentielle grand X هي شحال؟ هي 0. تكلمنا على هادي دونك هاد لا ليميت هادي خرجت لينا هي 0. هاي شفتيها؟ هاي صافي ساهل صافي مزيان. دابا غادي ندوزو ل 20 ليميت. دونك ال 20 ليميت اشنو عطانا فيها؟ عطانا فيها لا ليميت طون إكس طون فير موان لانفيني ديال شنو؟ ديال إكس على بويسونس 3 موان جوج إكس فاكتور دو إكسبونونسيال جوج إكس. واخا خرجوا هاد لا ليميت هادي دونك نشرو هنايا باسكو هنايا عندنا جوج إكس في موان لانفيني هي موان لانفيني إكسبونونسيال موان لانفيني هي زيرو. هاد شحال غادي يعطينا؟ موان لانفيني. هنا أصلا عندنا مشكل باسكو هذا هو موان في موان لانفيني موان إكس على بويسونس 3 في موان لانفيني هي موان لانفيني موان 2 في موان لانفيني هي بلس لانفيني دونك بلس لانفيني موان لانفيني شكل غير محدد دونك اللهم نديفلوبيو صافي. دونك غادي يعطينا ليميت طون إكس طون فير موان لانفيني ديال شنو؟ ديال إكس على بويسونس 3 فوا إكسبونونسيال جوج إكس ياك ناقص جوج إكس فوا لإكسبونونسيال دو جوج إكس. مزيان دونك هادشي شحال غادي يعطينا؟ دونك غادي يعطينا لا ليميت طون إكس طون فير موان لانفيني ديال شنو؟ دونك هادي نقدرو نديرو هنايا هادي هي 2 إكس لو تو على بويسونس 3 ولكن هنا نضربو في 1 sur 8 ياك صافي باسكو هنايا باقي عندنا شكل غير محدد هي هادي هي موان لانفيني وهادي هي زيرو زيرو في موان لانفيني فورم انديتيرميني صافي فوا إكسبونونسيال جوج إكس داكوغ موان ياك 2 إكس فوا إكسبونونسيال 2 إكس داكوغ. دونك هنايا غادي ندير واحد التغيير المتغير غادي نقول ليه اون بوز h par exemple est égal à x. Bien sûr, on a il a bien sûr x tend vers moins l'infini فهاد الشيء كيعني لنا بلي h غادي تمشي حتى هي لموان لانفيني داكوغ مزيان. علاش؟ باسكو جوج في موان لانفيني هي موان لانفيني صافي كما قلنا هنايا وضعنا h هي جوج x قلنا الا كان x تون فير بلس موان لانفيني الوغ h حتى هي تون فير موان لانفيني. دونك غادي نحسبوا هاد لا ليميت هادي دونك غادي تعطينا لا ليميت طون x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 3 moins juge x facteur de exponentielle juge x شحال يتساوي؟ يتساوي لا ليميت طون h tend vers moins l'infini ديال شنو؟ ديال 1 sur 8 fois h à la puissance 3 parce que هنا وضعنا جوج x هي h fois exponentielle h d'accord moins h exponentielle h. دونك هادشي شحال غادي يساوي؟ غادي يساوي صفر. علاش؟ حيت هادي الليميت طون اش طون فير موان لانفيني ديال اش على بويسونس 3 فا اكسبونسيال اش هي زيرو. هاي بحال وضعتي اش بحال وضعتي اكس بحال صافي. لا ليميت طون اكس طون فير موان لانفيني ديال اكس على بويسونس ام اكسبونسيال اكس هي زيرو بحال وضعتي اكس بحال وضعتي اش بحال وضعتي ام بحال وضعتي ام بحال وضعتي ورده بحال وضعتي اي حاجه صافي داكور. دونك كار غادي تقولي كار la limite طون x tend vers moins l'infini ديال h à la puissance 3 fois exponentielle h كتساوي صفر. هادي وحده. ثانيا هنايا عندنا h من x عندنا h هنايا صاحبي وهنا عندنا لا ليميت طون h tend vers moins l'infini ديال h fois exponentielle h هادي عرفناها هادي اصلا واحد زائد واحد كتساوي جوج دونك ساهله هادي هي صفر. دونك واحد على 8 في صفر ناقص صفر هي صفر صافي مزيان. دونك خصك تكتب لي هادو باش يعرفك الاستاذ اللي راك فاهم. ندوزو دابا ل 21 لا ليميت 21. دونك لا ليميت 21 عطانا سيدي لا ليميت دونك عطانا لا ليميت طون اكس طون فير زيرو ديال اكسبونونسيال جوج اكس ناقص واحد على 3 اكس. البسط عندنا اكسبونونسيال جوج في صفر ناقص واحد. اشنا هي اكسبونونسيال جوج في صفر؟ هي اكسبونونسيال صفر دونك هادي اكسبونونسيال صفر هي واحد واحد ناقص واحد هي صفر. البسط عندنا فيه صفر المقام عندنا فيه 3 فوا زيرو هي زيرو صفر على صفر فورم انديتيرميني صاحبي. دونك اشنو غادي نديرو؟ غادي نديرو شي طريقه. دونك اشنو غادي نديرو؟ دونك غادي نكتبو غادي نحلو على هاد الشكل. دونك هادي هي
لا ليميت طون اكس طون فير زيرو ديال اكسبونسيال اكس لو تو او كاري. دونك غادي تقول لي واه خويا كي درتي هادي، غادي نقول لك اودي عندنا هاد القاعده هادي كتقول لنا بانه اكسبونسيال ا مضروبه في اكس هي اكسبونسيال اكس لو تو لا بويسونس ا. صافي مزيان. هاد القاعده هي اللي خرجتنا من هادي لهادي. صافي مزيان. هاد 1 لا هي 1 او كاري. صافي مزيان سور 3 اكس. مزيان داكور. دونك هادشي شحال غادي يعطينا هادشي هذا. دونك هادشي غادي يعطينا هو لا ليميت طون اكس طون فير زيرو. ما تقولش لي ما عرفتش هاد القاعده هادي، غادي تكون عارفها وغادي تكون شفتيها ديما وغادي تكون زرتيها ماشي خطره ماشي جوج. ا او كاري ناقص بي او كاري هي ا ناقص بي عامل ل ا زائد بي. واخا مزيان. دونك اكسبونسيال اكس اوتو او كاري ناقص واحد او كاري شحال هي اكسبونسيال اكس ناقص واحد عامل ل اكسبونسيال اكس زائد واحد. مزيان راه 3 اكس. داكور. دونك هادشي اشنو غادي يعطينا؟ دونك هادشي غادي يعطينا هو لا ليميت طون x طون فير زيرو ديال شنو؟ ديال اكسبونسيال x موان 1 سور x مضروبة في شحال؟ مضروبة في اكسبونسيال x بلس 1 سور 3. داكور مزيان. دونك هادشي شحال غادي يعطيك؟ دونك هادي لا ليميت طون x طون فير زيرو ديال اكسبونسيال x موان 1 سور x هي شحال؟ هي 1. راه بيناها. دونك ها هي هاديك ها هي. داكور. دونك ها هي لا ليميت طون x طون فير زيرو ديال اكسبونسيال x موان 1 سور x كتساوي 1. داكور. وهادي كدير تعويض مباشر. دونك هادي هي اكسبونسيال زيرو زائد واحد اللي هي جوج على 3. دونك هادي تعطيك هادي هي جوج على 3. دونك جوج على 3 في واحد هي جوج على 3. معليش نكتب دي بحال هكا ونسكت. غادي نقول لك لا ليميت طون x طون فير زيرو ديال اكسبونسيال x موان 1 سور x شحال كتساوي؟ دونك كتساوي 1. هادي وحده. ثانيا لا ليميت طون x طون فير زيرو ديال شنو؟ ديال اكسبونسيال x بلس 1 سور 3 هي شحال؟ هي اكسبونسيال 0 بلس 1 سور 3. دونك اكسبونسيال 0 هي 1 بلس 1 سور 3 اللي في الاخير كتعطيك جوج على 3. هكا كيعطيك الاستاذ ديالك النقطه كامله. دونك واحد مضروبه في جوج على 3 كتعطيك هي جوج على 3. ندوزو لا ليميت 22. دونك ما بقينا والو نساليو. بقاو بينها شي 4 ديال 3 ديال لي ليميت من غير هادي. دونك عندنا لا ليميت طون x طون فير بلس لانفيني ديال x فاكتور دو اكسبونسيال 1 سور x موان 1. دونك هادي شحال غادي تعطيك؟ دونك هادي بلس لانفيني بعدا اكسبونسيال 1 على بلس لانفيني. 1 على بلس لانفيني هي 0. دونك اكسبونسيال 0 هي 1. دونك هادي 1. صافي. 1 ناقص 1 هي 0. 0 في بلس لانفيني شكل غير محدد. صافي مزيان. دونك هنايا خصنا نديرو شي طريقه باش نخرجو هاد لا ليميت هادي. دونك هنا غادي نديفلوبيو هاد العجب هذا. دونك غادي يعطينا لا ليميت طون x طون فير بلس لانفيني ديال شنو؟ ديال عفوا بلا ما نديفلوبيو هادشي غادي نديرو واحد الطريقه اللي هي خطيره باش نخرجو هاد لا ليميت هادي. غادي نديرو واحد الشونجمون دو فاريابل. دونك غادي نقول ليه بوزون يعني نضع تي كتساوي 1 على اكس. صافي 1 على اكس. دونك هادشي اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا بلي اكس كتساوي شحال؟ 1 على تي. داكوغ. صافي. عندنا بيان سور كتلاحظ بانه الا كان اكس طون فير بلس لانفيني ياك فهاد الشيء ايكيفالون ا تي طون فير 0. صافي مزيان. دونك لا ليميت طون اكس طون فير بلس لانفيني ديال اكس فاكتور دو اكسبونسيال 1 سور اكس موان 1 شحال يتساوي لنا؟ غادي تساوي لنا لا ليميت طون تي طون فير 0 ياك ديال x هي 1 سور تي فوا اكسبونسيال اشنا هي اشنا هي هادي اشنا هي اكسبونسيال 1 سور x هي اكسبونسيال تي باسكو تي وضعناها هي 1 سور x و x لقيناها هي 1 سور تي. صافي مزيان. موان 1 مزيان. دونك هادشي شحال غادي يعطينا؟ غادي يعطينا لا ليميت. صافي لا ليميت طون تي طون فير 0 ديال شنو؟ ديال اكسبونسيال تي موان 1 سور تي. مزيان. دونك فينالمون هادشي شحال غادي يعطينا؟ دونك هادي اصلا تكلمنا عليها. لا ليميت طون اكس طون فير 0 ديال اكسبونسيال اكس موان 1 سور اكس تساوي 1. دونك لا ليميت طون تي طون فير 0 ديال اكسبونسيال تي موان 1 سور تي كتساوي
واحد. انا راه غير بدلنا الحرف وصافي. ما بين هادي وهادي، ما بين هادي وهادي، ما بين هادي وهادي راه غير بدلنا الحرف، راك فاهم صافي. دونك هاد لا ليميت هادي شحال خرجت لينا؟ خرجت لينا كتساوي 1. وندوز دابا لا ليميت 23. دونك لا ليميت 23 عطانا لا ليميت طون x طون فير 1 ديال اكسبونسيال a moins x moins l'exponentielle sur x. مزيان. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد التغيير متغير. الا حسبتي انا غادي تلقى اكسبونسيال باردون هنا انايا لوغسكو x طون فير 1 داكور لوغسكو x طون فير 1 واخا. دونك عندنا هنايا اكسبونسيال 1 موان x. دونك هذه هي الا حسبناها ديريكت، دونك الا درنا حساب مباشر غادي تاتينا هي اكسبونسيال 1 موان 0 موان اكسبونسيال ياك سور 1. داكور مزيان سور 1 باردون. عندنا هادي باردون سمحوا لي ما عندناش هنايا باسكو هنايا عندنا هادي هي 1 موان اكس اولا صافي. داكور سمحوا لي عافاكم، جو سوي ديزولي غلطت انا في هاد الليميت. دونك نوريكم الليميت اللي عطاونا. سمحوا لي عافاكم، سمحوا لي بزاف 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 بسبب هاد الليميت هادي. دونك لا ليميت 23 عطاونا لا ليميت طون اكس طون فير 1 ديال اكسبونسيال 1 موان اكس ياك موان اكسبونسيال سور اكس. غادي دير ديريكت حساب مباشر. دونك غادي تعطيك اكسبونسيال 1 موان 1 موان اكسبونسيال سور اكس اللي هي كنشي شحال غادي يعطيك. دونك هادي هي اكسبونسيال 0 موان اكسبونسيال سور 1. داكور دونك اكسبونسيال 0 هي 1. دونك 1 موان اكسبونسيال صافي سور 1. دونك غادي تعطيك 1 موان ليكسبونسيال. دونك هادي هي لا ليميت طون اكس طون فير 1 ديال اكسبونسيال 1 موان اكس موان اكسبونسيال سور اكس. صافي مزيان. ندوز دابا الليميت قبل الاخرى. دونك عطانا 24 لا ليميت طون اكس طون فير 0 ديال اكسبونسيال moins x moins 1 sur moins x. دونك هادي صراحة هادي حتى هي ساهلة. دونك حساب مباشر. دونك غادي تعطيك اكسبونسيال 0 اللي هي 1 ناقص 1 هي 0. لتحت غادي تعطيك 0 0 على 0 فهم ان ديتيرمين. دونك انا غادي ندير واحد شونجمون دو فاريابل. دونك غادي تقول لي اون بوز تقدروا توضع عليه مثلا مثلا نقدروا نوضعوا مثلا اي عدد كيف ما غادي يكون. نوضعوا مثلا لامدا او لا توضع ام او لا توضع اف او لا توضع اي عدد. تلفت انا كاع شنو عدد غادي نوضع باسكو هادشي كثير بزاف هاد لي ليميت هادو مي مزيان باش تستافدوا. داكوغ دونك نوضعوا مثلا زد باغ اكزومبل كتساوي موان اكس. صافي مزيان. دونك اون بطبيعه الحال اون الا كان اكس طون فير 0 الوغ هادشي كيعني لنا بلي زد غادي تكون حتى هي طون فيغ 0 باسكو موان اكس هي 0. صافي داكوغ. دونك لا ليميت طون اكس طون فيغ 0 ديال اكسبونسيال موان اكس موان 1 سور موان اكس شحال كتساوي؟ كتساوي لا ليميت طون زد طون فيغ 0 ديال اكسبونسيال زد دونك موان اكس هي زد صافي موان 1 سور زد. دونك هادي شحال هي؟ هادي هي 1 صافي داكوغ مزيان. دونك هادي خرجت لينا لا ليميت هي 1. ندوزو دابا لاخر وحده. دونك 25 عطانا لا ليميت طون اكس طون فيغ 0 ديال اكسبونسيال اكس بلس 1 موان اكسبونسيال سور اكس. داكوغ هادي الا درنا حساب مباشر. دونك هنا غادي تعطينا اكسبونسيال 1 اللي هي اكسبونسيال موان اكسبونسيال 0 ولتحت غادي تعطينا 0 0 على 0 فهم ان ديتيرميني. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نطبقوا واحد الخاصيه شفناها في لو كور كتقول لنا اكسبونسيال ا زائد بي كتساوي اكسبونسيال ا اكسبونسيال بي. صافي مزيان. دونك غادي نطبقوا هاد الخاصيه هادي. داكوغ دونك هادشي غادي يعطينا لا ليميت طون اكس طون فيغ 0. دونك كيما قلنا هاد الخاصيه هادي غادي نطبقوها هنايا. دونك غادي تعطينا اكسبونسيال اكس
fois l'exponentielle de 1 moins exponentielle sur x. D'accord. مزيان. هادشي شحال غادي يعطينا هادشي هذا. دونك غادي يعطينا la limite ton x tend vers 0 exponentielle x fois exponentielle 1 هي l'exponentielle limite moins exponentielle sur x. D'accord. Donc هادشي شحال غادي يعطينا la limite ton x tend vers 0 ديال نعملو هنا باكسبونسيال الفوق. دونك غادي يعطينا exponentielle فاكتور دو exponentielle x moins 1. D'accord. sur x ياك. دونك هادشي شحال غادي يعطينا la limite ton x tend vers 0 ديال l'exponentielle fois exponentielle x moins 1 sur x ياك. دونك هادشي شحال غادي يعطينا l'exponentielle. داكوغ. علاش غادي تقول لك la limite ton x tend vers 0 ديال exponentielle x moins 1 sur x كتساوي 1. صافي. دونك exponentielle fois 1 كتساوي exponentielle. دونك سالينا التمرين. الله يوفق الجميع.